عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم هي صوص الشوكولاتة، يعني صوص كنحتاجوها في المثلجات وكنحتاجو نديروها مع يعني بزاف ديال الحوايج هكا باردة في الصيف. صوص سهلة يعني بلا ما تشريوها، نقدروا نصنعوها غير في البيت بمكونات بسيطة ومتواجدة في اي بيت. سهلة وكتوجد دغيا دغيا، ما كتاخذش الوقت. كنحتاجو لجوج كيسان ديال السكر، جوج كيسان ديال السكر وكاس ديال الماء ومعلقة صغيرة ديال الفانيليا، وكنشعلو عليهم وكنخليوه حتى كيغلى. يعني ملي يغلى نحسبوا ليه 2 دقائق ولا 3 دقائق مورا الغليان، عاد باش كنضيفو بودره الكاكاو. يعني تكون جوج معالق كبار ديال بودره الكاكاو. من الاحسن تكون بودره الكاكاو يعني الكاكاو الاصلي، يعني الكاكاو الخام الاصلي، ماشي حيت كاينين بزاف ديال البودرات مقلدين وداكشي. من الاحسن باش تعطينا نكهة مزيانه وتعطينا يعني goût زوين في المثلجات ويعني الحاجات اللي كنحتاجوها ليهم. الا كنتوا اول مرة كتدخلوا لهاد القناة وكتشوفوا هاد الفيديو، ما تنساوش تدعموني ب like و partage وهبطوا لتحت وركوا على اشتراك وفعلوا جرس الاشعارات باش يوصلكم دائما الجديد ديال القناة. قولوا لي الاراء ديالكم في les commentaires وحاولوا تدعموني يعني باش نزيدوا بالقناة للقدام ونطلعوها ونبقى نعطيكم يعني وصفات، يعني دائما وصفات هكا سهلة وبسيطة ووصفات متنوعة. يعني الوصفات كلها اللي كنعطيكم راها مجربه وكتصدق، والحمد لله. يعني راه كلشي اللي جرب الوصفات ديالي راه كيعجبوه. بعد ملي كيغلى لينا السكر كنحسبوا ليه 2 دقائق او 3، كنضيفوا بودره الكاكاو، 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو ومعلقة صغيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، يعني اي قهوة تفضلوها يعني من الانواع، المهم تكون قهوة سريعة الذوبان، معلقه صغيرة. صافي كنحركوها، نبقاو نحركوها دقيقة ما كاملاش، ومن بعد نطفيو عليها ونخليوها حتى يعني حتى تبرد لينا شوية. باش هانتوما كتشوفوا كي كتجي رائعة جدا، صلصه كتجي لذيذة بزاف، وانا متاكدة الا جربتوها راه غادي تعجبكم وغادي تجي يعني هكا مع الايس كريم، مع يعني الفواكه، فاش ما بغيتو زعما ديروها. كنديروها من الاحسن في قنينات زجاجيه وكنحتفظوا بها يعني في الثلاجة لوقت الحاجة. هاد الصوص كتبقى حتى لشهر، شهر واكثر ما كيطرى ليها والو، وكتبقى يعني بنفس المذاق بنفس القوام. هكا راه باقي القوام ديالها شوية سائل، يعني باقي يعني ملي نديروها في الثلاجة عاد غادي يزيد يقصح شي شوية. يعني غيعطينا الصوص اللي كتباع في المحلات، صوص رائعة جدا، سهلة وسريعة ونقدروا نحضروها في البيت وقت ما بغيناها. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتقولوا لي الراي ديالكم في les commentaires وتبارطاجيوه، ولا باقي ما اشتركتوش وركوا على الصورة ديالي باش تشتركوا. هذه وصفاتي السابقة، والسلام عليكم.